اليوم أصدقائي فقرتنا تتحدث عن الفرز التصاعدي للبيانات. لنفترض أن المحاسب أو الشخص المستخدم لديه هذا الجدول. عندما يتم تعبئة البيانات، الرصيد اللي هو العمود الثالث عمود سي نريد أن يتم فرزه تصاعديا. مطلوب منه فقط أن يتم النقر في السطر الأول مزدوجة، فيتم ترتيب البيانات تصاعديا. حالة مميزة ملفتة للنظر، نلاحظ أن البرمجة تم وضعها في الدبل كليك، ونلاحظ أن الإف أو الشرط يقول أننا إذا تم الهدف أو إذا تم النقر على السطر الأول وكان النقر أو كان الهدف من الأعمدة التي هي أصغر من J، أي الأعمدة الخاصة بالA والB والC. ما هو الJ؟ الJ هو مجال الMDR، أعمدة الMDR، عدد الأعمدة الموجودة في الMDR. نحن هذا المجال من A1 إلى C5 تم تسميته MDR، فإذا الJ المتغير أخذ رقم الذي هو الأعمدة الموجودة في هذا المجال. لذلك الشرط الأول أننا ننقر في السطر الأول، والشرط الثاني أننا ننقر ضمن الخلية A أو B أو C الموجودين في السطر. إذا تحقق الشرط then نذهب إلى عملية الفرز. لاحظ أن هذا المتغير يأخذ المجال الخاص بعنوان المجال للهدف الذي هو الMDR كله، ويطلب من المجال الذي هو MDR أن يتم فرزه تصاعديا ونحصل على ما هو مطلوب. لنذهب ونرى الملف التنفيذي. نحن الآن هنا لنقوم بتغيير الأرقام وننقر مزدوجة. نلاحظ أن الأرقام تغيرت. ننقر مزدوجة، نلاحظ أن الأرقام تغيرت. كيف تمت هذه البرمجة؟ لنلاحظ بالملف البرمجي أننا هنا الآن سوف نغير وسوف ننقر. عند النقر نلاحظ التغييرات التي سوف تطرأ على الملف. نحن نذهب إلى التحديد. لاحظ أن الجي أخذ 3 أعمدة هنا، والهدف عندما يتحقق تحقق الهدف لأنه تم النقل في هذا المجال، والجي يأخذ امتداد الهدف وهنا يقوم بعملية الفرز. نلاحظ الآن تم الفرز. فإذا من البرمجيات أيضا جميلة جدا، أرجو أن تستفيدوا منها. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة.